يعني ثم امتياز، هذاك الفساد في تونس، اكل الامتيازات الزايده. جماعة الموظفين نتاع الستاغ، لا اختي، تولي عندهم فاتورة الناس تنقص التبذير. واحدة ما تشعلش جمله، فهمتني؟ خاطر انا شاريها المنقاله هذيك، فهمتني؟ والتسعيره زاد نتاع فاتورة الضوء هي اغلى حاجة على المواطن. هما اللي يخدموا عندهم هما presque 16,000 ياخذوا في الضوء بلاش. الواحد ما عادش يتعجب في كل صدق، نجم تقول انا اخويا انا نقول لك الموضوع هذايا تنجم تقول موجود على خاطر في تونس كي تشوف ذبانه هازه فيلم ما تعجبش بصراحه. علاش واحد باش يكذب، فهمتني؟ انا مرة كريت الواحد دار سرق الضوء، خلصت انا مرة هذوما في عام 94 حاجة هكا، فهمتني؟ كريت دار اخي يسرق في الضوء، خلصت انا وقت الفلوس مليون تقريبا باش رجعت. والله هو في الحقيقة هي اول حاجة عقليات في المخ نتاع العبد، تلقاه يقول لك انا مثلا الراتب ماهوش مطابق مع الاسعار، فهمتني؟ يولي يجبر روحه يمشي للحاجات المش باهيه، فهمتني؟ هو في الحقيقة عيب كذاك القسم متوكل به ربي، فهمتني؟ واحنا تونس ان شاء الله الدولة تفكر في يوم من الايام ترجع الاسعار مطابقه مع الراتب والمواطن التونسي المسكين كل صدق. ال10 سنين الاخرانيين من جلت الثورة ولا مسكين بصراحة، فهمتني؟ يسخف. انا كنت قبل كي نمشي للخارج فما ترحاب خاص بالتوانسه، ولينا تويك تفركيس خاص بالتوانسه يفركسونا. اول حاجة انا نقولها هي الفواتير الباهظه بصراحة، ماهيش مطابقه مع السعر اللي تعطيهولنا والفاتوره نتاعش. انا جراج مسكر فيه منقله وتبعث لي ليه فاتورة 50 دينار تعاش ومتشعل، ما فيش حتى انبوبة واحدة ما تشعلش جملة، فهمتني؟ خاطر انا شاريها المنقاله هذيك، فهمتني؟ والتسعيره زاد نتاع فاتورة الضوء هي اغلى حاجة على المواطن، اغلى حاجة على المواطن، فهمتي كيفاش؟ يتلزك اللي كاري دار، الاكثرية هما اللي كارين يعملوها، مش الملاك مولا الدار، مولا الدار ما يعملهاش قلة، حتى كان خانوا ضميره يعملوها 1%. هي مديرة الستاغ تو عندها شهر تقريبا في ديسمبر تكلمت، اعطت الرقم وقالت 50% من المواطنين، اما 50% الاخرى ما قالتهمش شكون. الستاغ تسالنا احنا المواطنين اللي مشنا قاعدين نخلصوا فيها والا قاعدين نسرقوا فيها. وثم هذه سرقه بركة تحكي، سرقه اكاها، سرقه صحيح، ثم مواطنين يسرقوا متفقين موجود، وثم زاد ادارات مش قاعدة تخلص، وثم وزارات مش قاعدة تخلص، وثم وكله مش قاعدة تخلص. يعني المشكلة كبيرة. اللي قاعد يسرقك تبع بالواحد بالواحد، يا خويا اللي يسرقك يتحمل مسؤوليته، فهمتني؟ اعمل contrôle نتاعك وادخل الاحياء كلها، واذا لزم حتى تستعمل الامن والقوه العامة، وهذا حقك، هذا حق الدولة. يعني بنا حق انت تسرق الدولة خيط تعديه منه ولا تعديه منه، هذه السرقه. والسرقة عندها قانونها، والسرقة في القران تتقص يده كان جدا، فهمتني؟ في هذه الستاغ عندها حق. ثم حاجتين، ثم الاحتياج وثم الطمع. ما شاء الله تو انت اذا ظروفك على قدها ماشي عامل لي climatiseur، انا في الدار ما عنديش climatiseur، ثم شكون يعمل لي بزوز وبثلاثه climatiseur ات وماشي واكثر من فريجيدير ويستعمل لي في الضوء اكثر تبذير. خويا ما عندكش حق. بالنسبة لي انا الفاتورة نتاع الضوء تجينا فاتورة عادية وهاني نخلص فيها، فهمتني؟ ما ثماش علاش باش نسرق. يعني ما عندكش حق باش تسرق مهما تكون الامور، لا ما عندكش حق باش تسرق اخويا، ما ثم حتى شيء يلزم باش تسرق، فهمتني؟ Donc اللي يسرق ستاغ غلط. والله انا الفاتورة اللي تجيني على قد نستهلك فيه. الفاتورة اولا transparente مكتوب فيها، وانا المنقاله قدامي نحسب ونعمل calcul بالكيلو. خويا انا الفاتورة تجيني عاديه، خويا انا ستاغ ما سرقتنيش. الشكيات ثم بينهم ثلاث شكيات، ال compteur قدامي انا هاني نقيد، انا نقيد ونحسب، والحسبه تجي صحيحه كيما نتخيلها كيما نلقاها. ليك غلطه نتاع ستاغ، غلطه فادحه. ما دام الضوء بلاش تولي الدار كلها تشعل، وفي كل couloir climatiseur، تتلفت للدار تلقى بالاربعة بالخمسة climatiseur ات والماء يقطر. هذيك غلطه نتاع ستاغ. ما قال لك حد عمل امتيازات، انت كمن المفروض الناس كل تخلص من بعد. ربما الخدامة نتاعك تعمل لهم plafond ولا تعمل لهم remise، فهمتي؟ تعمل لهم remise كيما اي خدمة فيها امتياز. مثلا تخدم في تونسيان عندك حق في حاجة في العام، اما باش هذايا بلاش تتخلق العقلية بلاش وقت التبذير وتولي حومه كاملة الضوء بلاش وحومه كاملة بلاش وفاتورات بلاش، هذاك هو الفساد. كما ثم بنوات بلاش، ثم خدمة معينة ما نسميهاش، ما شاء الله خدمة راقية نقولها لك بقى من بعد، مش تولي حساسيات. اما شاريهم بالملايين بربي علاش ما يخلصش ال péage نتاع l'autoroute 14 و 18؟ ولعل فهمت ايش تقصد، فهمتني؟ يعني ثم امتياز، هذاك الفساد في تونس، اكل الامتيازات الزايده. جماعة الموظفين نتاع ستاغ لا اختي تولي عندهم فاتورة كي الناس تنقص التبذير. Donc الفساد ساعات منا فينا. 18000 مواطن تونسي يسرقوا في الضوء، وهما اللي يخدموا عندهم هما presque 16000 ياخذوا في الضوء بلاش. هذا حسب الفكرة اللي نعرفها، يعني عنده ثلاثة climatiseur ات واربع climatiseur ات، ولا يعدي لجيرانهم. هو بصفته يخدم في ستاغ ولا قبل كان retraite، هو حتى ال retraite راهو ستاغ ولا صوناد يبقاو للممات وهما ياخذوا في الضوء بلاش. بالنسبة للعباد اللي تسرق في الضوء هذوما حتى يلوجهم على المصانع والشركات والمعامل والوتله اللي ما خلصوش الضوء عندهم 20000 سنه، شكون يجيو؟ كان على المواطن العادي اللي هو الزوالي بطبيعته ويطمعوا فيهم. يا اخي هو ي consommer في 10 ولا 20% نقولوا احنا، وهما بعديكش في ال facture ما تنجمش تفهم ساعة ال facture بتاعهم هما شنو اللي عاملين منا، وهذه TVA وهذه décapant وهذه بارادوكس، يجيبوها لك من quatre faces يدخلوك بعض. انت وليت تنوي تو باش تشعل الضوء هكا ال compteur الضوء، انت تعرف روحك مازلت يا بنتي تنوي، انت تحلم تخليه في كابوس يجي يدق عليك الباب، عارفه روحك ان انت ماكش في الدار وتخرج جمعه ولا اثنين ماكش في داركم، قاري حسابك اللي انت 3 mois اللي فاتوا ولا ب 2 mois اللي consomm يت كما نقولوا نحن 50000، انت غبت 15 يوم من بعد ولت لك 120000 وانت ما consomm يتش الضوء، سكرت يعني التلفزيون وسكرت الغاز ومشتقاته. هما اللي يسرقوا مش نحن نسرقوا، اي هما اللي يسرقوا. الزوالي مسكين كيفاش باش يسرق؟ كيفاش باش يسرق؟ حتى كان باش يسرق اليوم غدوه ينجم يكلفوا له، هما يكلفوا له نتاع 1000 واحد من ظهره هو. فما ما نقولكش لا راه ما فماش، فما مش باش نقول لك باش نشجع انا على المواطن اللي ظروفه خايبة تلز باش يسرق ولا حاجه. هما direct يقول لك حريفنا الكريم ساعة حرفائنا الكرام، وال3 شهور اللي ما تخلصش فيهم يجوا يقص لك الضوء direct. كيفاش انا معاشرك اكثر من القلايه نتاع الفطايري 30 سنة وتقول لي رانا اصحاب، نهار ما خلصتش عليك انا 3 شهور تجي تسكر لي انت الضوء من هنا، شنو باش نعمل باش تسكر؟ يا باش ناخذ مع جاري ولا باش نعمل حكاية باش يلزمني الضوء، ولدك ولا امك بعد عليك ولا واحد مريض يستحق الضوء، شنو تعمل؟ Donc هي ما كانتش الهم هذايا حاشاك، ما كانش الضوء كيف هكا قبل، كان تصلي على به ال climatiseur ولا ما كانش ال climatiseur، كانت الريشوات والسيشوارات، كان حجام قبل خدمت، يعني ت consommer انت séchoir ت consommer ت consommer ما تجيكش 60 30 يعني. الماكس حجام راهو ديما السيشوار يخدم به، ما تجيكش 30 40. توا ما عادش نخدم انا حجام هكا اللي فيه مازلت لازمك نضوء ثلاثة أربعة سبوتات et cetera و économie هذوما اللي قالوا عليهم باش يزيدوا يقتصدوا في الطاقة، هي بيدا زادت طلعت ال plafond. هما يسرقوا برجولية برجولية، هما يسرقوا.